السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي فتي حسان وقناة فتي حسان، عواشر مبروكة وعيد مبارك سعيد لجميع الإخوان الذين يتابعون سواء داخل أو خارج الوطن، سواء إخواننا العرب أو إخوان الأوروبيين. كنتقدم بالشكر لكاع الإخوان اللي باقين كيتابعونا وكيشوفوا الفيديوهات ديالنا اللي ما كناش كنحطوا فيهم لي برونوستيك، فقط للتواصل وإحياء الرحم مع الأخوات والإخوان متتبعي قناة فتي حسان. كنتقدم لهم مرة أخرى بالشكر الجزيل لدعمهم وتشجيعهم لنا، وكنعاود نقول لكم عيد مبارك سعيد، والله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه ويرفع عنا الله هذا الوباء ويحفظ أخوتنا المغاربة داخل وخارج الأرض الوطن، ويحفظ جميع المسلمين كافة أجمعين. وللتذكير إخواني أخواتي، هادشي راه ولفناه، مي للتذكير بنادم يلتزم بالحجر الصحي إلى أن يرفع من طرف السلطات إن شاء الله. وما تنساوش الكمامة الخوت، واخا يترفع الحجر بنادم يدير الاحتياط ديالو، الغسيل كالعادة، الصابون، الماء، المعقم دايما في الجيب. عفوا. والكمامة، وبنادم يتباعد وإيفيتي السلام وإيفيتي. المهم على أي هادشي راه حنا حفظناه دابا، ولا جاري ولا عندنا في الدم مع كثرة الحجر وكثرة ما كنسمعو. والإخوان اللي مرض الله يرفع عليهم هاد البلاء ويشافيهم، والناس اللي توفاو الله يرحمهم ويوسع عليهم، والله يلحقنا بهم مسلمين. دونك إخواني أخواتي، أنا فرحان أنني عدت لعندكم باش غادي نحلو إن شاء الله الكورسة ديال غدا، وفرحان كذلك أنني غادي نتواصل معكم وغادي نطمنوا عليكم أكثر وأكثر بعد مشاهدتكم للفيديو. وما تبخلوش عنا بلي كومونطير الخوت باش نعرفوا الإخوان ونطمنوا عليهم كذلك. نتمنى خوتي أن العودة ديالنا إن شاء الله تكون مبروكة وتكون ميمونة وتكون بالتيسير والربح وبالصحة والعافية إن شاء الله. دونك غادي ندوزو إن شاء الله التحليل ديالنا ديال الكورسة. وقبل ما ندوزو الإخوان، راكم عرفتوا القضية ديال سوريك اللي بغى يشترك فيها، راكم عرفتوا كيفاش الأمور كتكون. والإخوان اللي باقيين ما عرفوش ولا هذا، ممكن أنهم يخليو لنا دي ميساج ونوريهم الطريقة كيفاش دايرة. دونك غادي ننتقلوا الكينتي ديالنا ان شاء الله اللي غادي يكون في 25/5/2020. غيكون في اليوم باريلي البلا 2400 غازون 13 بارطون بويسك 2 نون بارطون كورد اغوش. التيران غادي يكون بون. دونك غادي نبداو ان شاء الله التحليل ديالنا، وغادي ندوزو الى الرقم 1. هذا الرقم 1 مال جينيتور عنده 4 ديال السنوات. هذا بحال الكات تو تيران كيضرب الصابل اللور البون ليجي طري سوبل طري لور، ما عندوش مشكل. مره واحده دار هاد التيران هذا، ولكن في 2200 ما دارش في 2400. ودار فيها برومي، كان عنده لا فالور هانديكاب 35.5. اليوم غادي يمشي بان فالور ديال 41 و 60 بالنسبه لو بوا ديال لو جوك.
مالغري سا غادي يكون بور اون سيربريز في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلوا لنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 3 لان دو نون بارطون. هاد الرقم 3 هونغر عنده 4 سنين. هو مزيان في لو الصابل وكذلك حتى في الغازون. ما عمرو دار هاد التيران هذا مي الي بيان في لا ديستانس ديال 2400 كيتقنها. بيان بلاسي دون لي ستال. عنده نيميرو 6 بور اون. غادي نحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا مالغري اون سومي رونطري عنده لانه ما جراش من جونفيي. غادي ننتقلوا ان اوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4. هاد الرقم 4 ستون فيميل نانا عندها 4 ديال السنوات. ما عمرها دارت حتى هي هاد التيران هذا مي لا ديستانس كتقنها ديال 2400. نقصات في ليشيل ديال لي فالور. دونك هاد الكات هدار دو منو البال وعاد راكب عليه سمية لأنه هو اللي كان كيركب على الواحد. خلى الواحد وركب دابا على 4. اتونسيون راه il peut le faire malgré هاد عنده اون سومي رونطري مي اتونسيون ا سو شوفال لأن لونطرينور ديالو تايق فيه. ورغم انه قلت لك عنده سومي رونطري تا هو مجراش من شهر واحد ولكن لونطرينور ديالو تايق فيه. اتونسيون راه بو كريي اون بيل سوربريز ويقدر الى سعفو الحظ يغاني علاش لا او يكون دوزيام ولا تروازيام اما في الجيملي غانيون او في الجيملي بلاسي. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله لنيميرو 5. هاد لو نيميرو 5 حتى هو حتى هي فيميلا حتى هي عندها 4 سنين. مزيانه في الغازون. عندها اون بون فالور هانديكاب 37. بيان بلاسي. عندها نيميرو 9 في لي ستال. اتونسيون ا سو 5 بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. عندنا لو نيميرو 6. هاد لو نيميرو 6 كيغنيو به بزاف مي انا غادي نحطو اونتر بارونتيز بارمي لي سيربريز. غادي نمشيو لو نيميرو 9. هذا هونغر عنده 4 سنوات. تروازيام دون سو تيران ولكن في 2000 متر. بيان بلاسي في لي ستال. عنده نيميرو 4. عنده اون بون فالور 35.5. عنده ان بون جوك اللي هو باسكي. ما جاش اليوم باسكي تكلاسا جو بونس ساتيام ولا. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص و بوركوا با يهرس لو تيرسي ويخلص ان شاء الله مزيان. غادي نمشيو لنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 11. هذا مال جينيتور عنده 4 ديال السنوات. اول مره في هاد التيران. عنده نيميرو 1 في لي ستال. اون با دو طابلو يعني البوا ديالو فالابل مزيان. عنده ان بون جوك. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص بوركوا با في جيملي غانيون او جيملي بلاسي ونتمناو لانه النوتسايدر زوين. غادي نمشيو لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 12. هذا الرقم 12 اون فيميل عندها 4 ديال السنوات. ما عمرها دارت هاد التيران هذا
très bien dans la distance. عندها un bon numéro dans les stalles numéro 3. حتى هي جات اون با دو طابلو غيكون عندها لو بوا خفيف. كيعجبها لو بون تيران، دونك بوركوا با ما نحتفظوش بها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا ان شاء الله لو ديرني كونكورون ديالنا في هذا التحليل اللي غادي يكون هو الرقم 14. حتى هي فميله عندها 4 ديال السنوات. اون بروميير عندها في هاد لو تيران هذا اول مره غديرو. عندها اون بون كورد في لي ستال. جات اون با دو طابلو، يعني هي اللي عندها البوطون وايت، يعني ما عندهاش لو بوا بزاف. دونك غادي نحطوها سوا في لا سيليكسيون ديالنا سوا في لي سيربريز. دونك الاخوان اللي غادي يجروا بليزيكس اكس وحده او لا جوج ممكن انهم يعتمدوا عليها ويحطوها ف بارمي لي شوفو اللي غادي يحطوا ان شاء الله. الى هنا خواتاتي كنكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ديال لي شوفو ديال الكورس ديال الخيل ديالنا اللي غادي يجريو غدا ان شاء الله. لي كونكيرون اللي غادي يتنافسوا على هاد المسافه في التيران ديال ليون بيريلي. وقبل ما ندوزو ان شاء الله لابواط نوار ولا سيليكسيون كنعاود نجدد الشكر ديالي لكاع الاخوان اللي كيثيقوا فينا وكيشجعونا ويدعمونا. وكنقول لكم لهلا حشمنا معكم ونتمنوا اننا نكونوا خفافين الظل عليكم وعلى قلوبكم، ونتمنوا اننا نكونوا عند حسن التطلعات ديالكم، ونتمنوا اننا كذلك نكونوا كنفيدوكم قد المستطاع. دونك غادي نمشيو لا سيليكسيون ديالنا اللي هي كالاتي. كينتي لو 25/5/2020. لا سيليكسيون ديالنا غادي تكون هي 11 4 3 12 8 1 5 et 7. أعيد، لا سيليكسيون ديالنا غتكون هي 11 4 3 12 8 1 5 7. بالنسبة لي سيربريز غادي تكون عندنا 6 و14، غتكون عندنا 6 و14 6 et 14 بالنسبة لي سيربريز. غتقولوا لي ما هضرتش لكم على الويت ودخلته في لا سيليكسيون. هذاك ان شاء الله غادي يكون هو الساروت ديال هاد لا سيليكسيون ديالنا، وانا خليته مفاجاه ما بغيتش نهضر عليه وحطيته في لا سيليكسيون. كنتمنى انه ما يخذلنيش ويكون بارمي لي 5. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لابوط نوار، العلبه السوداء ديال قناه فتحي حسان، لابوط نوار دي شين فتحي حسان تيرف اللي هي 4 نيميرو 1 3 5 et 7. 1 3 5 7 1 3 5 و7. الى هنا خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل وكذلك من لا سيليكسيون ديالنا ومن لابواط نوار. كنتمنى لكم التوفيق والصحه والعافيه، والله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه، والالتزام الخوت بالحجر وبوسائل النظافه كالمعقمات والغسل مزيان ديال اليدين بالصابون والكمامه ما تنساوهاش. والله يرفع عنا هذا الوباء ويحفظنا ويحفظكم من كل مكروه، والله يحفظ بلادنا
وخوتنا المغاربة داخل وخارج أرض الوطن، وكذا جميع المسلمين. دونك الله يوفق والله يجيبها سمينة ونهدي حشمنا معاكم. وربما إلا كانت شي ديرنيير مينوت نقدروا نديروها في شي 2 مينوت غدا إن شاء الله قبل لاكورس، سينو غتكون لا ديرنيير مينوت ديالنا هي لو نيميرو 8. هذا احتمال غتكون هي لو نيميرو 8. بانت لنا شي حاجه اخرى ان شاء الله راه غدا نقدروا نديرو كالعاده واحد 2 مينوت ولا 3 مينوت. دونك خوتي خواتاتي تصبحوا على خير والله يوفق الجميع والله يجيبها سمينه. السلام عليكم.